هيا مالبورو سيجارات، مالبورو، مالبورو live، مالبورو live اللي داير حاله. صباح الخير، صباح الخير، هلا، الله يبارك، بسم الله. قد عندك غربه tonton؟ عندي 25 عام. الله يبارك، 25 عام في مارسي ولا؟ لا، في مارسي، surtout مارسي. السلام عليكم حبايبي، صباح الخير عليكم، j'espère تكونوا bien ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتكم مرافق شاوي، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو تاع نهار اليوم كما كنتم تشوفوا رانا في النواي، في احياء غير فيهم غير خاوتنا les Algériens، فيهم خاوتنا العرب و beaucoup plus les Algériens. راني هنا في النواي، الشبيبة هاي تعيط عليا. المهم راني هنا بديت على الصباح، دركا 10:30 حاجة كيما هكا. نوري لكم شوية النواي، نوري لكم الحوانت اللي كاينين فيه، parce que الصباح يكون ديما شوية منظم على العشية، ونزيدو نضحكوا شوية مع خاوتنا السنين. السلام عليكم، bien، صباح الخير، bien حاتمه، bien. هاي الشبيبة الجزائرية عنابه، يا عنابه. السلام عليكم خاوتنا. واشكم شوية؟ والله ça va. bien. والله الحمد لله. عنابه. عنابه. عنابه، سيدي سالم، واش الدنيا، واش الاحوال؟ والله ça va. bien، هزوا الكاميرا ونقدموا قدام. فيك اخويا، انا ديما toujours. ربي يحفظك صحيبي. واش قد عندك هنا؟ انا جديد، انا ما عندي 6 mois. يبي بالعكس، انا نحوس على جديد، نحوس على جديد يعطيني l'avis تاعو. 6 شهور، واش تشوفها انت هنا؟ ça va والله، رحمة ربي، بدينا نوالفوا. والله رحمة ربي يا خويا، توحشنا غير الوالدين برك. نقصتنا غير الوالدين برك. يخصوا غير هذوك. وانت روح ابو لحية، يعني تحشي نحشي. وانت وقت جيت هنا؟ انا عندي 5 mois. خمسة. اه، خمسة. وش اللاحة؟ ça va الحمد لله، انا مع واحدة واحدة. بإذن يفكر ال loyer كاين، المصروف كاين. الحمد لله، الحمد لله، رحمة. واش ما نكذبش على خاوتنا، هي سما صعيبة شوية، صح، لازم نسافر. حي واحد اللي نحب تهدر باش هما يعرفوا الصح، جوا ما يجي نزهيوها لهم، قال ملاحة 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 من. وانا ماذا بيا ننصح خاوتي، انا نجي في فلوكه، ماذا بيا واحد يجي في فلوكه ما نسمعوش خبرات مش ملاحة، تسمى parce que نخموا على والدينا هنا، هذه حاجة الاولى، وحابين نجيو مرحبا بكم. هذيك حاجة باينة. هذيك حاجة باينة. وحنسقسيك على حاجة. شنو انا فرنسي فيها فا وتعبوا فيها فا. وهي de préférence الواحد يجي بميتي معاه ولا يجيب بلا ميتي؟ ماذا بك تجي بميتي، وماذا بك تجي بالبطه حره شوي، تجي تحب تخدم، فهمتني؟ لكن تجي فاشل غير اقعد في الدار. صح. ولكن تجيبها تحب تفكر وتاكل وتشرب غير اقعد في الدار. هاكو تسمع، انا مانيش انا اللي نهضر. كل برمه تلميمه سخونة خير، لكن حاب تجي تاكل وتشرب، لكن ما عندكش هدف في الحياة ما تجيهاش. انا هذه ديما نقولها. ما تجيش ليا في البلاد، ليا في البلاد ما كانش عندك حاجة. ولا وعلاه انت قطع البحر، انت 245 كيلو ودي كاملة، وعلاه وناس تخمم فيك برا، والديك مش يخشب عليك، وعلاه. صح والله، انا ديما نقولها. ها وعلاه بنجي انا نقعد نربع يديا هنا، على الاقل يكون عندك هدف تحب توصل له، كي ما توصلوش الله غالبك، قضاء وقدر، قسمت على ربي. كيما يقول لك القاوري visez القمر، حتى اذا ما قستوش تقيس النجوم. واحد يدير un effort. بارك الله فيك، انت دير هدف صغير، حتى كي ما توصلش ديما توصل نص الطريق، ديما درتي حاجة، فهمتني؟ هذا راه صواب والله. انا نحكي لك، انا يعطيك الصحة، الحمد لله الواحد مش الشارع، الحمد لله الواحد مش الشارع. وهذا واش حاب نقول لك انا، لكن زيد تسقسيني سؤال وقت اخر، زيد تسقسيني اللي قلت لك انا، évitez كيما نقولوا الحوايج les dangereux، ومرحبا بكم اخوتي والحمد لله. لعب صافي يدير objectif. فا فرنسا ما نكذبوش على الناس. هذا فيها راسو، انا ديما نقول لهم. فنبطها برا. surtout الواحد كي يكون ما عندوش خلاه المعرفة. ولا ما عندكش خلاه المعرفة وما عندكش صوار، راح تسفر شوية. ما نكذبش على بعضنا يا خاوتي، ما نكذبوش، اللي يكذب يقول لك اروح تلقى الخير والصوار مطيشه، راهي ما كاينش منها. كاين شوية قسم تاع ربي وشوية نشاط، تتحرك كما نقولوا حنا، تحرك ينوب عليك ربي. وماذا بك تجيب معك شوية صوارد، لكن عندك صوارد في البلاد ارواح بها ما خويا. مصروفها الاولى باش تتمشي بها. تمشي بها، كما تجيب المصروفه الاولى خويا سكسي نجرب راه. صح، ربي يحفظكم. ربي يعيشك. اخويا، ربي يهنيكم ان شاء الله، وان شاء الله ربي يسهل لكم ان شاء الله. سمينا اولاد الحومه كل ورانا توحشناكم وتهلاو خويا. مرحبا بكم، dédicace من مارسي الولديه، ولديه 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 الغالية، dédicace لخويا العزيز، dédicace لخويا العزيز. ربي يهنيك ان شاء الله. footballeur professionnel يلعب في تونس، dédicace كبيرة خلا من مارسي. ان شاء الله انيس في l'équipe nationale ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله نشوفك في le niveau خلاص ان شاء الله. ربي يهنيكم ان شاء الله يا شباب. انا من ولاد عين تيموشنت، 46 46 ولاد عين تيموشنت. اكيد لي على سيدي سالم اخويا، ارواح. ولا سيدي سالم رجال، ولا سيدي سالم رجال. يا خويا هذا هو النواي، الحوانيت، الاكل، الخضرة. ها في سيدي الله يبارك. شو البلاد ها ديك الفوق هذا restaurant هذا الله يبارك. بسم الله ما شاء الله، صباح خير. السلام عليكم، ربي يخليكم. العزيز بوغوز، وش الدنيا؟ bien حاكمه. ها خويا يعني جيت بالكاميرا تاعي وجيت كل النوار. وش الدنيا؟ والله bien. زيد اقل القفله دي باش تولي bien صح. ان شاء الله. حاكمه انا حندير دوره هكا في النوار ونجي نقصر معك، خليك تفيق ونجي نقصر معك. ان شاء الله. هيا ربي يسهل ان شاء الله. سلامه. سلام. هاي ليكم اخويا. صباح الخير tonton. صباح النور. Ça va؟ سمحوا لي. oui هذا هو النواي. صباح الخير، تحياتنا ما تهني وتهني. السلام عليكم، صباح الخير. خويا لاباس؟ ها هو خويا جزار. Le paradis des viandes. ها شو البلاد ديالك؟ ها البيتزا. هما ذم اللي يبيعوا العقاقير ويبيعوا البلاد. هنايا كاين عمي شوشو التونسي الجزرة. السلام عليكم. هاي الدنيا هانية هذه اليوم. صباح الخير. ها الحوت، حوت فريشكا عند tonton، قال لك الحوت فريشكا. الله يبارك. Excuse-moi. الجزرة. احنا في قلب النواي، في قلب مارسيليا، premier arrondissement. السلام عليكم، صباح الخير. Ça va؟ هنايا هم يديروا ال marché، هذا كله marché هنا، موراه المترو ومنها تطلع من ال Vieux-Port. حنا هنا في ال premier arrondissement، البلاصة هذه في ال premier arrondissement عيطوا لها النواي. هذه البلاصة فيها غير الجزائريين، ما شغل ما كانش à part les Algériens. الدنيا هانيه، ها قهوة الشياب نتاعنا، ها ال marché. شكرا فيك. احلى واحد، احلى واحد في النواي. صحيبي كان واحد. Bien bien. شوف الله يبارك الشبيبة بوغوصه، الدنيا حاكمه. Bien خونا العزيز، السلام عليكم. Bien حاكمه حاكمه هانيه. والله الحمد لله. هاني ندير دوره هيك ونعاود نولي حنخش لل marché. هاوليكم ال marché. هاوي الليل داير حاله. صباح الخير، صباح الخير. واشكم شوية؟ Vive l'Algérie, vive المغرب، توتري، Vive المغرب. تحية 48 ولاية. يعطيك الصحة. 58. صباح الخير. ها يا خويا، هاو ال marché تاعنا. واي الدنيا نظيفة. هنا خرجت على المترو تاع النواي، صافي المترو في المترو الاحمر. هذا هو النواي، ومازالوا شفت كاينين زناقي بزاف دوك ندوروهم الكل. Mais هذه هي النواي. هنا كاين كيما قلت لكم كاين غير les Algériens، مغاربة، توانسة. ها المترو، ها ال marché. صباح الخير. ها الشبيبة، صباح الخير. واشكم شوية؟ Ça va bien؟ والله الحمد لله. حاكمه. منين؟ تلمسان. تلمسان. 13 13. خيار الناس. خويا 02 mon frère. شرف 02. ها حبيبنا من 13. ها مدام، صباح الخير. واش تجي؟ ربي يحفظك، ربي يحفظك. هاني هنا درك، راني في مارسيل. Ça fait pas longtemps que tu étais في خادو non oui. كان عندنا في باريس تاع les juifs et tout ça. Eh oui, aussi, ouais. Ça va? Bien? T'habites ici à Marseille? Non, à Toulon. À Toulon? Ok, vacances, Marseille. Non, Eh, حاجة c'est à côté. oui, c'est à côté. Ça va? ها يا خويا، هو هنا. ها oui. ها هو صحيبنا الزين الغالي، وشك شوي؟ لاباس. Bien. Bien bien والله الحمد لله. عنابة. عنابة ابو حمرا النواي direct. ايوا خالي، ça va حكمة الملاحة الدنيا. منا. ربي يهنيك صحيبي، عايش صحيبي. السلام عليكم خالدنا، صباح الخير، ربي يحفظكم. هلا. ما شاء الله، bonjour. Ça va زكي؟ يا حبيبي جنبوسكي. وشك شوي؟ والله لاباس. Tranquille. واش الدنيا في مارسيل؟ مع ال marché. والله tout va bien. رحت ما لقيتش الحوت، راني جيت ندور هنا ودوك نعاود نطلع ونهود. Ça va bien زاك زوكي، صباح الخير. Ça va صحيبي؟ Bien حكمة، واش الدنيا؟ ها هو صحيبي عنده 10 سنين. انا داير هكا ما c'est bon c'est bon، ما تكسرش يا خويا. انا في قلب النواي. دوك نزيدو نعاودو نروحو نشوفو عمي شوشو التونسي. صباح الخير، السلام عليكم، واش تمشي؟ Bien حكمة، واش الدنيا في مرسيل؟ والله bien. حكمة، ربي يهنيكم ان شاء الله، ربي يحفظك. حكمة، صباح الخير، tranquille، ما تخافش خويا العزيز. راكم دايرين؟ هذا خونا هذاك. ربي يحفظك، هانية bien. والله الحمد لله، كي داير؟ واش الامور؟ راكم راك غاية. عايش في مارسيل؟ انا عايش في مارسيل، عندي 9 سنين هنا. و tu préfères quoi، مارسيل ولا؟ انا راني دروك الحمد لله. اخويا. نخدم. هذا هم بخير. Au moins pardon. بغل. راني خدام دوك عند روحي الحمد لله. الحمد لله. Auto-entrepreneur راني نخدم الحمد لله. مارسيل. مارسيل. أكيد. راني هنا في مارسيل ملي جيت. رحمة انا في الله. مارسيل. وانا واش تنصحني؟ انا راك حاب نجي نقعد في مارسيل، دبر عليا، نقعد هنا ولا ما نقعدش؟ يا خويا، قال لك يعيا البنا يبني ما يجيش كي مول الدار، انت تعرف. هي بصح انا معليش، انا بصح un conseil من عندك، انت عندك 9 سنين في مارسيل. انا قال لك نعرف واحد الحاجة دايها من بكري، قال لك الموالفه ولا تالفه، بلاصة اللي راك فيها بالك خير. Il paraît فيها trop stress. الى ماك تحوس على stress بزاف، اني هنا اروح اعيش هنا معنا وفاني خبرك. خلاص، مارسيل تاع زواوله. مارسيل تاع قلالي المارسيل. vrai. فهمتني؟ ولا c'est vrai. انا فين عندي قناة تاع يوتيوب. قول اخويا، قول لهم. ديروا نصر الدين DZ، NOS، نصر الدين. نصر الدين. اه، نصر الدين. نصر الدين يعني DZ. داير بال NO. NO. راك شغل modifiée، normalement هي بال A بصح. يا خويا انت واش نديرو حنا العشية كي jamais. نحط la vidéo، اكتبها في commentaire ن épingler هذا. ووصلوا السلام خونا ابو خشبه، هذا dédicace خونا ابو خشبه جماعته. ربي يحفظك، ربي يهنيك، السلام عليكم، بالسلامه، السلام عليكم، ربي يحفظك. هادو هما الجزائريين اخويا. يونا اني قلت لكم ما النواي كاملها كاع des Algériens. شي هذاك هذا بالي c'est quoi؟ Market لا ما نديرو دورة نديرو دورة market حلال. بسم الله، صباح الخير. Regarde, il y a les fromages. ها كل شيء. هادو هنا يبيعوا غير la viande، les fromages و bien. الله يبارك. صباح الخير، واش راك شوي؟ الحمد لله. كاين اللحم باشكاله، اللحم باشكاله كما قبيلة. صباح الخير، كما لقيت قبيله، يعطيك الصحه، قلت لكم كما لقيت قبيلة هذيك la dame قالت لي هنا في مارسيل اللحم رخيص على Toulon et tout ça، و Toulon c'est à côté. ربي يهنيك، دنيا هانيه. صباح الخير، واش شوي؟ نسلموا كاين مارسيي. Eh oui, le sang. Bien. Ça va, tranquille؟ Ouais, tranquille. واش الدنيا في مارسيل؟ الحمد لله. Bien. توحش الوالد، توحشوا غير الدار باك العجوز والشيخ. Ça fait longtemps؟ Ouais, ça fait longtemps. À peu près؟ Presque 10 ans. 10 ans. Ouais, le sang. C'est un peu de tout, c'est pas اه ما Marseille. ماهيش غير مارسيل شحال عندك فيها؟ Marseille, ça fait 2 ans maintenant. واش تشوفها bien؟ الحمد لله. الحمد لله. خير من بلايص اخرين. Ouais, le sang. الحمد لله. عقل ماكش يحوس عليه. الحمد لله. Tu bouges, تموت. tu meurs. ربي يحفظك Plaisir العزيز. pour ربي toi bien يستر. le sang. خويا العزيز، صباح الخير، ça va bien؟ الحمد لله. هذه هي خويا هاش خاوتنا العزاز. السلام عليكم. خويا الشاوي. السلام عليكم، صباح الخير خويا العزيز، واش راك؟ ça va؟ شرب قهوة خويا. والله ربي يحفظك، كاني قاعد ندور شويه، اني قاعد نعتلهم في النواي. انا جيت صباح بالعاني باش ما يكونش الغاشي. مرحبا بك. يخدم، ça va؟ مرحبا بك. منين جاي؟ بسطيف. خيار الناس، خونا عنابه، يا عنابه صافي ولات النواي كلها عنابه presque. هاو معاك يا ما شاء الله. ها هو اني جيت، قلت كاني نجيك. يا الزين الزين الغالي. لاباس. Ça va حكمة؟ Bien. يعطيني يدك يا خويا، يعطيني يدك. Ça va حكمة؟ On est à Noailles, bienvenue à Noailles. Bah, c'est Marseille. C'est Marseille bébé. On représente les frères. Hein؟ قول لي قد عندك انت في مرسيل؟ Moi là, ça fait pas moins d'un an. Moi je suis de Paris à la base. على بالي انا نعرف في Ouais, باريس. voilà, moi je suis à Paris, ça fait depuis quelques temps. احنا في Marseille, خويا. و c'est bien Marseille؟ Très très bien, c'est super. الحمد لله, ça va très bien. Et toi, Ça va, ça va؟ والله Ça te plaît؟ الحمد لله يا انا خويا. جينا النواي نوريو لهم شنو مرحبا، مرحبا. Le quartier des Algériens, انا je pense Voilà. Algériens. On fait de la. Ça c'est quartier algérien, c'est normal. D'accord. Donc هذا ال boucher تاعنا الحمد tout près qui nous sert tous les ال boucher jours. En personne. En personne. Hein, viens, on va- اسمع واش يسموها الزنقة هذه؟ Ça L'adresse؟ c'est 2 Halles de la Croix. Marseille. 2 Halles de la Croix, Marseille. انا دوك من بعد نوريكم exactement كيفاش تدخل. Voilà, impeccable. ها هي الدنيا. مرحبا بكم في نواي. هاي petit fast-food، الله يبارك. Tonton, dis-moi، انا نحب نحكي مع الناس les anciens. قد عندك غربه tonton؟ عندي 25 عام. الله يبارك، 25 عام في مارسيل ولا؟ لا، في Marseille, surtout Marseille. Surtout Marseille, d'accord. Et tu conseilles quoi les jeunes زعما اللي راهم جايين ولا حابين يجيو؟ Est-ce que ينستاليو في مارسيل ولا باري ولا un autre endroit؟ Partout, partout، كل واحد ورزقه كيفاش. كل واحد ورزقه. كل واحد مكتوبه. Mais هنا c'est beaucoup plus عقلية بلاد ديما qu'il y a pas trop de stress. تسمى 49 49. La 49, la wilaya 49, c'est vrai, c'est vrai. Ça va sinon؟ Ça va, oui. منين من الجزائر؟ بالعباس. خيار الناس، خيار الناس. Mais انا انت قلت لي قبيلة اغلبية اللي في النواي من الغرب. من الغرب. Mais انا apparemment نشوف في عنابه اكثر. نواي c'est عنابة numéro 2. Mais كاين الغرب بزاف. Peut-être كانت avant. Il y a beaucoup d'Oranais, pardon, je m'interromps, il y a beaucoup d'Oranais, beaucoup de gens d'Annaba, énormément de gens d'Annaba, beaucoup d'Oranais et beaucoup de سكيكدا. سكيكدا، سكيكدا، كاينه سكيكدا. سكيكدية ياسر. الشاويه الشاويه. اه خونا من سكيكدا الحبيب. اني نعرف بكم يا صباح ربي بدات السخانه déjà bien. هذا يا je pense خضار كبير خلاص، هم قاعدين ينصبوا لهنا في الخضرة et tout. وحاجه شتو هنا، شتو تخرج من نواي غير الزنقة اللي موراها برك، الزنقة اللي موراها quartier كيما قاعد كيما les Champs-Élysées في باري، في غير الحوانت الماركة et tout ça والحوانت ملاح et tout. جاي مور النواي، صافي النواي راك شغل كي تدخل هناك شغل حليت البوابة تاع الجزائر ودخل. وانا سقسينا شوية les anciens، قال لك من نواي فيه اغلبية جزائريين. صافي peut-être يكونوا فيه شوية توانسة وشوية مغاربه، mais je pense beaucoup plus الجزائريين. راح نزيدو درك نطلعوا ندوروا منا، نوري لكم واحد الزنقة تاني ملاحة، واحد نوري لكم واحد ال restaurant تاع خونا عنابي معروف خلاص، دري واحد كيما نقولوا fast-food صغير، mais شغل les sandwichs تاع البلاد. الله يبارك، هم اللي هادو ما يخدموا لي والله bien. صافي تيجي هادو هما les rues تاع النواي، راهم جايين des rues كيما هكا صغار بحال بعضاهم، كل واحد هكا تطلع من تهبط الدور. دوك نديكم تاني تشوفوا، نديكم تشوفوا هاد ال fast-food هذا صغير، شغل يدير les sandwichs والله trop bons، ماهمش غاليين وشغل البلاد directement. نزيد نعطي لكم واحد العجوزة تبيع الكسره، كسره بالطاجين، عندها حتى الطواجن طيب et tout. دوك نروحو نديرو عليها جوله. ها هذا هو النواي يا صديقي. هذوما تاع افريقيا اللي يبيعوا les perruques ومنهم. وها هي الحانوت اللي قلت لكم عليها، ها هي الحانوت، ها هي خويا. شوف الحانوت نتاعو، تطلع تدخل من الدخلة تاع ال port، تطلع هنا directement. والله لا العظيم اقسم بالله كليت des sandwichs تاعو ما شاء الله. ربي يعينك ان شاء الله يا شريكي، واني نطلع عليك، ربي يحفظك. صحيح بارك. ها يا خويا بالطاجين وبكلش. اعطيني برك l'adresse تاعك هنا exactement. 15 rue Rodolphe Polac. 15 rue Rodolphe Polac. 15 rue Rodolphe Polac. هاي دير كسرة والله كي شغل ما طيبتها. ربي يعينكم وربي يهنيكم، سلامه. كنعاودو نخشوا من السلام عليكم. تاع الحانوت تاع عبدو هاهي، تخرج من المترو، تخرج من المترو دور à gauche، الدورة الاولى بقى à gauche تلقاها في ال coin. من عاودنا رجعنا لل marché، يعني قلت لكم الزنق الكل يعاودوا يخرجوك على ال marché. هودوا من هذه هي. مازالوا لي دركا ثلاث زنق، مازالت لي واحدة من، مازالت لي واحدة من، مازالوا لي ثلاثه. درك نروحوا نزيدوا نشوفوا ثلاثة زنقات هذوك. انا اسمع، كنت واقف انا وزكي normal، شوفوا شكون جاني. رياض. والله شفتو comme par hasard، جيت باش نشري الحوت هنا وتلاقيت مع صاحبي. رياض bien. ايه بكداه ما من اوت 6 mois ولا واحد 6 شهور فايت بعد هي ما تلاقيناش. ça va رياض، bien؟ وين راك درك؟ انا هنا جيت vacances. راك في نونسي؟ Ouais, toujours في. مليحه، الحمد لله. رياض زين ما شاء الله، ربي يحفظك يا رياض. والله مكتوب. يا ال beau gosse. هيا خويا، انا في ال marché تاع النواي. صباح الخير شبيبه، واش نمشي منين؟ والله الحمد لله. منين من الجزائر؟ وانا من صغاري، وتحية بلادنا وتحية 48 حاجه، وتهلاو في الوالدين. ربي يحفظكم ان شاء الله. ربي لا العزيز. كملوا لنا البنيان، كملوا لنا البنيان، ما صار. اسمع. رسالة. قولوا لي واش الدنيا عندكم فيها رخيصة ولا الاسواق؟ والله ما شاء الله خويا، ça fait plaisir. ربي يهنيكم. والله مرحبا بك. اما جاي مليحة ولا باري خير؟ اوه، خلينا باري، قال لك يوم يغسلوه. قطر parisiens. ربي قال لك يوم يغسلوه في باري، هي كيما راك. ربي يهنيكم ان شاء الله شبيبه. Merci beaucoup. هم عطاونا حبه. عليك وقول لي ميرسي ماشي ولا. ربي يهنيكم شبيبه، بارك الله فيكم. اسمعوا، هذاك ما كان وحده بنت فاميله حابة تتزوج ومنها وهنا جات، نعطيكم ال contact نتاعو، كل شيء لازم نزوجوه، لازم نزوجوه. وين تروح تلقى الاعلام. ربي يحفظك ان شاء الله. اسمع، قول لي قد عندك هنا انت؟ انا ما عنديش، عندي يا ربي واحد 6 mois. واش 6 شهور واش فاهم؟ والله ça va، tranquille، bien. والله غير زوجوه، والله يستاهل ولد فاميله والله. يعيشك يا ربي. والله غير نزوجوك، حق ربي. غير اسمع، هذا انا نزوجه. اسمعوا، العرس في يوتيوب. انا قلت لهم زوجوه، العرس في يوتيوب، sinon انا نحبس يوتيوب، ما نزيدش ندير يوتيوب كما تزوجوه. اسمحي لي يا الميمه، اسمحي لي يا الميمه. والله قلق. ربي يهنيكم الشبيبه، ربي يحفظك العزيز. اسمح لي خويا، انا مانيش جهوي، بصح ولد بلادي خنشلي يا خويا، ومن اسمع من باري بصح وباعها بمارسيا وبدلها باش يبان مارسيي. واش الدنيا؟ Ça fait longtemps في باري؟ عندي 4 سنين. واش دير في باري؟ تخدم؟ انا خدام. خدام، d'accord. و قول واش حاب تقول. يا خويا، ربي يفرج على الحراقه الكل. ربي يحفظك. وربي يحفظ كل المسلمين. انت امورك واضحه؟ الحمد لله. الحمد لله، ربي يحفظك، في صحة عيد. الله في روحك. وربي يبارك فيك ان شاء الله. ربي يهنيك، السلام عليكم. نعطيها quatre pièces وندور لك انت للسام. كدا quatre pièces كدا؟ 10 euros، مازالوا كعبتين. فريق. خونا عند التونسي، عند في النواي او التونسي تجيو تلقاوه، المترو تلقاوه لتحت، عنده طابله صغيره، خدام زوالي، يجيب لك كريمات، يجيب خير الدنيا. خويا، رانا في واش اسمها، في ال boucherie، واش اسمها؟ boucherie مرة خويا، الله يبارك، صديقي العزيز. السلام عليكم خويا رفيق. Bien. Ça fait un grand plaisir خويا كونستانتين خويا. يا الناس. عايش خويا. صباحك. الحمد لله خويا، راك boucherie مرة. صباح الخير. ناس البرج. oui تاع البرج خويا. البرج oui. ها هو اخويا واحد من ها واحد من البرج اخويا. هبلوني يقولوا لي انت تروح وما تعرفناش ناس البرج. ها هو من البرج اخويا. big dédicace ناس البرج. كوندور كوندور خويا. هاي الشبيبة الجزائرية. خويا boucherie مارافال، عندك توكل ما عندكش شوكل. كي جاو يقولوا احنا جيناك عند الشاوي. ما عندكش شعيب. لا الشاوي يا خويا. c'est bon يدي. خلاص. مرحبا بك يا خويا. اسمع اسمع، سلمنا على الشاماي. خويا هاي الدنيا نظافة الله يبارك. الحمود سيليكتو الدنيا هانيه والبط يعوم. ها boucherie مارافال، boucherie مارافال، ارواحوا قولوا لهم حنا جيناكم عند الشاوي. هانا نعطيكم في البلايص الملاح. هاي ديروا لنا like وبارطاجيو la vidéo. رمزي صباح الخير. صباح النور. منين الناس يا رمزي من الجزائر؟ انا j'ai grandi à Alger, je suis pas un Algérien, je suis d'origine de Ain Defla, j'ai grandi à Ben Aknoun. خيار الناس يا خويا. واش تقول للناس اللي راهم يجيو كي يجيو هنا لمارسيل يطلعوا عليك، واش تقول لهم؟ دبر راسك اهدر. خويا مرحبا بكم وبهم، حانوت حانوتكم. ربي يحفظك. On est là pour vous. ربي يسعدك. وكي يجيوك عندك يقولوا لك حنا زعما شفنا la vidéo عند رفيق الشاوي، تهلا بهم شوية شوية زيادة على تاع مارسيل. تهلا بهم avec un grand sourire. ربي يحفظك، بارك الله فيك، ربي يسترك. ها اخوكم هنا، ربي يهنيك. او لبتي الله يبارك. قسنطينه قسنطينه، ربي يحفظكم. السلام عليكم، bonne journée. هاي السلام عليكم، ربي يحفظكم، بارك الله فيك. هاي الحانوت، سنا نوريكم الحانوت من هنا. هاي الحانوت boucherie مارافال، تطلعوا من هنا من ال Vieux-Port تجي directement. هاي الحانوت. واش الشاوي راك هنا؟ باري جيت له هنا. راني هنا، راني وليت مارسي. هكذا ça va لاباس، ربي يهنيك. لبزوزة هيا اللبزة هذه صغيرة لعبت معاها شوية جات قعدت معايا. شا ها ماما، oui ماما. Oh le petit frère, le beau gosse. Donne-moi un bisou. Fais comme ça. هيا مالبورو سيجارات، مالبورو مالبورو live، مالبورو live. والله كل بلاد. ها سيدي خويا من هنا مالبورو كاع l'Algérie تشوفنا ان شاء الله. كنتفرج فيك بزاف تجي. ربي يعافيك، abonné برك. ايوا مالبورو سيجارات مالبورو. هيا عاونونا نروحوا تشريو لنا الدخان خلينا نروحوا للبحر. مالبورو سيجارات détail مالبورو. خوتنا المهم الى هنا انتهت الحلقة تاع نهار اليوم من شارع الجزائريين في باريس. خويا العزيز تهلاو في رواحكم، الى راكم جديد ما تنساش دير لنا like، partager الفيديو مع اصحابك، تخليو لنا abonné. التونسي اللي يبيع الحوته وينصب هنا ان شاء الله طلعوا عليه، وخاوتنا ما يبيعوا الدخان روحوا تديو الدخان. ديما الحراقه. نروحوا نشوفوا حبيبنا. قال لك Marseille c'est pas Paris. Mais moi c'est bon, je suis marseillais déjà. Tranquille frérot. Moi je suis marseillais déjà, c'est bon. Eh oui, même moi. Ça va خونا bien. ربي يحفظكم ان شاء الله. المهم تهلاو في رواحكم، مالبورو في النواي داير حاله. ارواحوا عندنا، ارواحونا ترتاحونا كيما نقولوا. هاو زكي، هاي الشبيبة، ها هاو يدير، ها هو اللي قلت لكم، هاو يزوزوه ولد فاميلا، هاو يوكل في الحمام. ربي يعيشك. زوزونا. تربح عليهم والله، تربح عليهم. هيا ربي يحفظكم، السلام عليكم. oui oui oui. راك باشيك mon frère.